صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. معكم غينا. اليوم درت لكم هذا البسكوي. شوفوا ساهل غير بالكيله، بلا ميزان، بلا عبر. نستعملوا غير كيله، تستعملوا كاس، تستعملوا غرفيه، اي حاجه تقدروا تكيلوا بها. درت له هذا التزيين حاجه بسيطه ويجي شباب، ممكن تحطوه يجي شهي. اذا بلا ما نبدو مباشره في الوصفه. في هذه الوصفه غادي نخدم بالكيله. شوفوا انا غادي نستعمل كيله تاع كاس، صديق نعبر البيض، وبالبيض نعبر كاع الصوالح الاخرين. كما انا هنا استعملوا نتوما على حسب المول تاعكم. انا غادي نستعمل الكيله تاعي رفدت لي 4 بيض، دونك نتوما ديروا 4 بيض ولا ديروا 2 ولا على حسب المول. شوفوا 4 بيض، بقات لي هنايا شويه بيض غادي نزيدها، كتبقيت لي من هذيك 4. دونك في الكيله تاع البيض ندير كيله سكر. بسم الله. نزيد لها نعطرها شويه، ندير لها شويه لافاني، وندير عطر الليمون. انا نبغي ندير العطر وندير ثاني قشور الليمون. ندير قبل قشور الليمون وندير عطر الليمون باش نبغي هذه جينواز ولا بسكوي، لا نبغي يكون معطر غايه، تجي فيه بنت اللي مشابه. ونطلع هنايا بالباتر. دونك هنايا بعد ما طلع غايه هكا البيض غادي نزيد الزيت. بصح شوفوا الزيت ما نديرش كيله، غادي نديرها كيله قل ربع. تما هذا الكاس راح قل ربع زيت. الزيت ديروا شويه ناقص. ندير الزيت نعاود نخلطه شويه بالباتور ونزيد الخميره الحلويات والفرينه. دونك هنايا عندي تاني عبر تاع فرينه. بسم الله. غادي ندير الاولى عبر وندير معاه كيس تاع خميره الحلويات تاع 10 غرام ونخلطهم. من بعد غادي نزيد شويه فرينه تكونوا لكم الشعر. نخلطهم هكا غير بالفوي هكا تاع يلاه. هنا تكونوا دايرين الفرن بيان سور يحمى باش غير توجدوا البسكويت تاعكم. ديروه في المول تدهنوه، ديروا له شويه فرينه هيا ودخلوه يطيب. اذا هنا شوفوا في هذاك عبر غادي نزيد 2 ملاعق اكل كيما هكا معمرين تاع فرينه. هنايا في الفيديو بانت غير وحده بصح درت 2. دونك اذا درتو 2 حبات بيض ديروا نص كاس فرينه وملعقه اكل، زيدوا ملعقه. دونك في 4 بيض درت كاس و2 ملاعق اكل فرينه. ساهل هاد البسكوي، ساهل ويخرج ناجح. ها هو القوام تاع لاباط. دونك انا غادي نجيب البسكوي تاعي بلوتو المول تاعي. ها هو دوك نكتب لكم في الفيديو العبر تاعه. نكبه هنا. شوفوا هذا المول تاعي فيه 27 سنتيمتر على الطول وفيه 11 سنتيمتر في العرض. باش كتعرفوا 4 بيض فاش دخلت. يكون عندها مول هكا تبقى تستعمله. اذا نديرها يطيب على 180 درجه كيما موالف. كي نطيبوا هكا بسكوي يكون عندكم هكا سفود تاع اللوح رقيق، تبيكوه ما تحلوش عليه حتى تفوت نص ساعه. البسكوي دائما ما نتقلقوش عليه، كي تفوت نصف ساعه عاد نحلوه ونفيريفيو طيابه. هو اصلا يبان كي بدا يحمر تمرها بدا تخلاه الطياب. دونك نديرها على 180 درجه يطيب ومن بعد نكمل معكم لا فيديو. اذا ها هو هنايا البسكوي بعد ما طاب وبرد قلعته من المول. وغادي ندي هنايا شوكولا مرجان، درتها هكا ولا 2 شوكولاته اختيني اللي تبغوا. درت هكا في بوش وقطعتها هنا غير رقيقه باش خرج لي خط رقيق. وهنا ندايا معاه لا فويتين. دونك نبقى ندير هكا خطوطه، نديرهم هاك، نديرهم رقاق ونبقى نروح ونولي. كي ندير هكا نعاود نحكم لا فويتين، نرش هكا شويه ونعاود ندير خطوطه فوقها باش اون ميم طون غادي تعطيني هذاك الكروستيون. الشوكولا هذيك تاع مرجان تعطيني ذوق شباب والبسكوي راه شباب. دونك يجي كاع لو ميلونج يجي عندها بونغو اون ميم طون يجي مزوق في النظره. نعاود هنايا ندير خطوطه رقاق ونكتر. اذا ها هو البسكوي كيخرج
شوفوا كيجي شباب الذوق تاعه رائع. دوك نقطع لكم طرف باش تشوفوه ونوريكم كيجي داير من الداخل، يجي طري طري طري، الذوق تاعه شباب. وهذه وصفه ناجحه، مي ما ديروها تنجح، ماشي وصفه اللي تستدير تخافوا منها ولا. دونك غادي نقطع لكم هنايا مورسو، بسم الله، باش تشوفوا كيجي داير من الداخل. دونك شوفوا كي يجي شباب، يجي طري، يجي رائع. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه وديروها وتفرحوا بها ولادكم، تفرحوا بها داركم. نقول لكم تهلاو في رواحكم، نعاودوا نتلاقوا المره الجايه ان شاء الله، ونخلي لكم المقادير في اخر فيديو. تهلاو في رواحكم وتبقوا على خير.